ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكل الوداديين والوداديات أينما وجدوا. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا وداد 24. اليوم غنقدم لكم واحد من أقوى الصفقات ديال الميركاتو الأحمر، صفقات الوداد الرياضي هذه السنة، النجم الجنوب الإفريقي لورش، كيوقع بشكل رسمي مع الوداد الرياضي. لورش جاء على سبيل الإعارة لمدة 6 أشهر، وفي الأخير الوداد قدر يتوصل لاتفاق نهائي باش يضم اللاعب الجنوب الإفريقي لورش بعقد لمدة موسمين مع إمكانيات إضافة موسم ثالث. اللاعب كما كيعرف الجميع، وفي الفترة اللي قضى عندنا واحد اللاعب اللي مهاري، لاعب بكل صراحة كيبذل مجهود جبار، عنده مهارة، لاعب عنده تجربة كبيرة في القارة السمراء، واليوم كيبلغ من عمره 31 سنة. لورش من المميزات ديالو معروف بالسرعة ديالو والمهارة في الجهة الهجومية، وغادي يكون إن شاء الله إضافة قوية لتشكيلة فريق الوداد الرياضي، خصوصا أن الوداد هذه السنة مقبل على منافسات القارية وكذلك المحلية. فجماهير الوداد كتسنى منه بزاف، والرسالة ديالي لورش واضحة، جاء باش يتقاتل على الألقاب ويفرح وداد الأمة. بكل صراحة أنا جد متفائل بهذه الصفقة، لأن اللاعب كان بذل مجهود في كأس العالم وحتى في المقابلات الإعدادية، في مقابلة ديال بورتو، مقابلة ديال البطولة الوطنية، كان واحد اللاعب اللي كيبذل واحد المجهود بدني كبير وكيتقاتل على التوني ديال فريق الوداد الرياضي، وعبر ما من مرة على حبه لقميص الوداد الرياضي. كانوا عنده مجموعة من العروض، ولكن في الأخير اللاعب فضل القميص الوداد الرياضي. كنتمناو ليه التوفيق إن شاء الله مع فريقنا الوداد الرياضي. وبكل صراحة بالنسبة ليا كتعتبر هذه الصفقة من أنجح أحسن الصفقات اللي برمها فريق الوداد الرياضي. بكل صراحة كانوا مجموعة من الفرق اللي كانت حتى هي عندها رغبة باش تضم اللاعب لورش، ولكن الحب ديالو لفريق الوداد الرياضي وكذلك المدرب ديالو نصحو باش يختار الوداد، لأن déjà كان معنا في السنة الماضية وانسجم مع اللاعبين وحب الجماهير ديال الوداد الرياضي، وبالتالي لورش اختار فريق الوداد الرياضي اللي كنتمنى باش ينجح معنا في السنة المقبلة ويعطي المستوى اللي كان به اللي ظهر به في كأس العالم وكذلك في المقابلات ديال البطولة السنة الماضية. بكل صراحة لاعب مهاري غادي ينفعنا إن شاء الله. خليو لينا التعليقات ديالكم على هاد الصفقة، واش كتشوفوا لورش غادي يكون نجم المرحلة الجاية مع الوداد كما السنة الماضية؟ ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجوا الفيديو وتشاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الوداد. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو مقبل إن شاء الله.